السالي لي زامي، معكم عماد زنيتي، مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغه الفرنسيه. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو من الزيرو، نبداو من الاول باش كلشي يحاول ان شاء الله يستافد. غادي نبداو من الاول وغادي تكونوا حلقات متابعين باش كلشي غادي يستافد، يتعلم كيفاش يكتب دي فراز، يتعلم كيفاش يقول دي فراز، ويتعلم يجاوب على لي كيستيون سواء بالنسبه لي زيليف ولا لي زيتيدون، يتعلموا انهم يجاوبوا على لي كيستيون اللي تيتحطوا في لا لونغ فرونسيز ان شاء الله. نبداو على بركه الله. اول حاجه خصنا نعرفوا هي في اللغه الفرنسيه بحال جميع اللغات تيكونوا جمل. باش ندوي خصني واحد الجمل، خصني ندير اون فراز. هذيك لا فراز في لا لونغ فرونسيز تتكون من واحد لي زيليمون اسونسيال، واحد العناصر اساسيه. فهمتوا؟ هاد العناصر الاساسيه خصنا نضبطوهم، حيت لا ضبطناهم اذا تنكونوا قادرين اننا نبنيو الجمله. فهمتوا؟ هادشي علاش يتسمى لا ستركتور. لا ستركتور زعما البنيه. نبداو على بركه الله. اول حاجه في الجمله في اللغه الفرنسيه الجمله تتكتب على هذا الشكل. الجمله في اللغه الفرنسيه تتكتب على هذا الشكل، تتكتب sujet, après verbe et après complément. La plupart des phrases qui sont en langue française تتكونوا من هاد ستركتور هاد sujet, verbe et complément. فوالا. اذا انا خصني نعرف شنو هو السوجي، خصني نعرف شنو هو لو فيرب، خصني نعرف شنو هو الكومبليمون. هكا باش نكون انني كابابل نغياليزي ولا نكونستروير اون فراز تكون كوريكت في لا لونغ فرونسيز ان شاء الله. السوجي شنو هو السوجي؟ السوجي هو باللغه العربيه هو الموضوع. هادشي علاش نورمالمون علاش بعدا واحد القضيه باش ما ننساش، كاين اللي تيشد جمل باللغه العربيه تيترجمهم هكاك حرفيا، تيترجمهم باللغه الفرنسيه. هذا خطا 100%، حيت في اللغه الفرنسيه تيكون فعل فاعل مفعول به. هنا الفاعل هذا الفعل. فهمتوا؟ يعني كاين مقلوب. يعني هنا خصك تفكر، تقدر تفكر بالعربيه ولكن تكتب بالفرنسيه ماشي تترجم، حيت كاين الفرق. فهمتوني؟ نكونوا متفقين. السوجي شنو هو السوجي؟ السوجي هو الفاعل. فاعل بحال اش؟ بحال تيكون يا اما فاعل يا اما ضمير، ياك؟ ولا تيكون شي حاجه معروفه، احمد، محمد، انا، هو. فهمتوني؟ ما فهمتوش؟ تيكون شي حاجه معروفه. بحال اش؟ نعطيكم في اللغه الفرنسيه بحال اش خصكم تعرفوا. اول حد دابا نبداو هذاك الشيء باسيك، عرفوا في السوجي، عرفوا غير هادو اللي غادي نقول لكم دابا. واحد الحاجه تتسمى برونون سوجي. لي برونون سوجي شنو هما لي برونون سوجي؟ لي برونون سوجي هما جو، tu, il ولا elle, nous, vous, il avec s. انا، انت، هو، هي، نحن، انتم، هن ولا هم. فهمتوني ولا فهمتوش؟ هذا هو برونون سوجي. تكتبوا جو، tu, il ولا elle, nous, qu'il, vous, elle avec s. هادو نترجمو لكم كاع بالعربيه باش تفهموا. انا، انت، هو، هي، نو، نحن، فو، انتم، هم ولا هن. جو بونس تكتب هكا هن، ماشي مشكل. نمشيو دابا لو فيرب. لو فيرب خصنا نعرفو عاوتاني لي فيرب في لا لونغ فرونسيز تتكون 3 جروب. 3 جروب، كاينين 3 ديال المجموعات، 3 المجموعات في اللغه الفرنسيه خصني نعرفهم نضبطهم. كاين بروميير جروب، دوزيام جروب اي تروازيام جروب. ياك؟ كاين بروميير جروب، بعدا نديرو واحد فلاش هو سهل، نديرو واحد فلاش غادي نكتبو. كاين بروميير جروب، كاين ابخي دوزيام جروب، وكاين troisième groupe. Le premier groupe qui se termine avec ER, تسالي ER. عقلوا كاع لي فيرب اللي تساليو ER ce sont des verbes ديال البروميير جروب، ما عدا aller، ما عدا لو فيرب aller، sauf le verbe aller. لا كلش جميع الافعال ديال اللغه الفرنسيه اللي تتسالي ER ce sont des verbes ديال البروميير جروب. Deuxième groupe qui se termine avec IR. Troisième groupe اللي تيساليو ب ER ولا ب ER ولا ب RE. هادو هما الكا اكسبسيونيل اللي هي RE. ER هي الي، لو فيرب الي صوت هو بوحدو ما عدا من هنا. ER كاينين فوار، كاينين بزاف ديال لي فيرب تيساليو ER. ودابا نوريكم باش نعرفوا لا ديفيرونس اونتر دوزيام جروب و تروازيام جروب. تيكون ER وباش ما تلفوش. و RE بحال غوند،
prendre فهمتوا هادو سو سون دي فيرب ديال التروازيام جروب. ابخي عندنا كومبليمون. كومبليمون هو المفعول به. غنترجمو حتى هادو. سوجي هو قلنا فاعل، فعل، هذا مفعول به. مفعول به دابا في البداية غنعرفو جوج، مفعول به مباشر ومفعول به غير مباشر. كومبليمون دوبجي ديريكت اي كومبليمون دوبجي انديريكت. عقلوا غير على هادو، كومبليمون دوبجي ديريكت اي كومبليمون دوبجي انديريكت. فهمتوا؟ كومبليمون دوبجي ديريكت بحال فاش تنقول لك مثلا، تنقول لك جو مونج اون بوم، اكل تفاحة، نيشان. انديريكت مثلا تنقول لك جو ريغارد لو ماتش على التلفزيون. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ تنشاهد المقابله في التلفاز. هنا حاجه اخرى. من بعد غادي نشرح لكم هادو شنو هو لا ديفيرونس بيناتهم هادشي. من بعد غادي نشرحوا هادشي كله بالتفاصيل. غنديروا عاوتاني واحد الفلاش، نديروا فلاش هكا وغادي نكتبوهم. كاين كومبليمون تنديروهم غير سي او تي، كومبليمون دوبجي ديريكت، وكاين كومبليمون دوبجي انديريكت. مفعول به مباشر اي مفعول به مباشر. هذا مفعول به مباشر، هذا مفعول به غير مباشر. هادشي ساهل، غير مع الوقت غادي تفهموا. هذا برونون سوجي هو ضمير فاعل، ضمير الفاعل، ضمير، باش ما ننساش هادشي باش تقيدوه، ضمير الفاعل، ضمير الفاعل. فهمتوني؟ هذا برونون سوجي تناخدو، نسيت ما قلت لكمش، هذا لو سوجي تناخدو يا اما برونون سوجي ولا تناخدو نون. نسيت ما زدتلكمش نزيد لكم، ولا تينقسم جوج ديال الحوايج باش ما ننساش. تينقسم يا اما تناخدو برونون سوجي اللي هو جو تو il nous vous و il avec s، ولا تناخدو نون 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 نون. وفي لي نون تينقسمو تما بدورهم جوج ديال الحوايج الاساسيين. كاين لي نون بروبر اي لي نون كومان. ها هما لي نون تينقسمو جوج، كاين نون بروبر وكاين نون كومان. كومان اسم علم اسم علم واسم عام. اسم علم اسم عام. شنو لي نون بروبر؟ لي نون بروبر عقلوا عليهم باش تفهموا شنو هما لي نون بروبر لي نون كومان. لي نون بروبر هما ثلاثه ديال الحوايج عقلوا عليهم اساسيين، هما اسماء البلدان، اسماء المدن، واسماء الاشخاص. فاش نقول لك كازابلانكا سي ان نون بروبر، فاش نقول لك ماروك نون بروبر، فاش نقول لك عماد نون بروبر. فهمتوا؟ وديما لي نون بروبر تنبداوهم ماجيسكول، الحرف الاول ديالهم تيتبدا ماجيسكول واخا يجي وسط الجمله. واش فهمتوني؟ فهمتوش؟ عقلوا على هادشي اللي تنقول لكم. اسماء مدن، اسماء بلدان، واسماء اشخاص. مثلا نون بروبر باغ اكزومبل كازابلانكا، كازابلانكا. مثلا ماروك، مثلا عمان. هادو سو سون دي نون بروبر. لي نون كومان هما هادوك لي شاطو، هما هادوك لي شاطو كاع اللي بقاو سو سون دي نون كومان. ولي نون كومان ديما تنسبقو قبل ما نكتبو نون كومان تنزيدو واحد لارتيكل، سوا ارتيكل ديفيني ولا ارتيكل انديفيني، بحال ان اون لو لا. فهمتوني ولا فهمتوش؟ هادو ضروري نزيدو. مثلا لي زونفون، لي زونفون، الاطفال. اطفال تنقول كاع الدراري صغار تنقول لهم الاطفال، يعني ماشي نون بروبر ديال واحد بحد ذاته. مثلا لي زونفون، لي نقدر نقولوا شنو اخر نقدر نقولوا لي زونفون، نقولوا لا شيز، فوالا الكرسي. فهمتوني ولا فهمتوش؟ يعني كاينين لي نون بروبر كاينين لي نون كومان. لي نون بروبر هما ثلاثه العناصر الاساسيه، اسماء المدن، اسماء البلدان، واسماء الاشخاص. اللي شاطو كلهم سو سون دي نون كومان. ولي نون بروبر، لي نون بروبر تيبداو بالماجيسكول الحرف الاول ديالهم، سواء كان في الجمله في الاول ديال السطر ولا كان في الوسط غنديروه ماجيسكول. فهمتوا الحرف الاول ديالو؟ هادو هما اهم ثلاثه ديال العناصر اللي تكونوا منهم جمله. كاين فاعل سوجي فيرب فعل، اي ابخي كومبليمون المفعول به. يمكننا نديروا جمله غير السوجي فيرب، ولكن تتكون جمله ناقصه. بحال تنقول لك اكلت، تيبقى هنايا تنطرحوا واحد السؤال، ماذا اكلت ولا اكلت ماذا؟ فهمتوا؟ هذيك ضروري تنطرحوا باش نعرفوا واش كومبليمون دوبجي انديريكت ولا كومبليمون دوبجي، واش كومبليمون دوبجي ديريكت ولا كومبليمون دوبجي انديريكت. تنوصلوا للدرس ونشرحوا شنو هو لا ديفيرونس بيناتهم، وباش تنعرفوا بكل بساطه ما كاينش حاجه صعيبه. وكيفاش غادي نبداو نكونوا جمل، وغنعرفوا لا كونجيغاسيون ديال برومي جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب، ابسط ما يكون، ما تبقاش اشكاليه عند لا بليبار دي جون فيكم. ولي سوجي ها هما، هادو اللي خصنا نعرفوا. كاين سوجي لي برونون سوجي جو tu il nous vous il avec s. Après on a les noms جوج، نون بروبر لي نون ديال لي بيي لي فيل ولا لي بيرسون. وعندنا لي نون كومان
هذيك لي غاست اللي بقاو لنا ديال لي نون اللي بقاو كلهم دي نون كومان. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الحلقه الاولى. الحلقه هذه غير درت لكم بحال غروسو مودو، قلت لكم شنو هو ستركتور ديال لا فراز اون لا لونغ فرونسيز، وقلت لكم شنو لي زيليمون اللي غادي نطرقوا لهم في زعما المحاور اللي غادي نطرقوا لهم شاك فيديو ان شاء الله، حتى كلشي غادي يولي كابابل انه يكتب بكل بساطه ويعبر بكل بساطه، ما تبقاش عنده اشكاليه. حتى لونغ فرونسيز ماشي شي حاجه اللي صعيبه، شويه بشويه خصك غير تعرف منين تبدا باش ما تبقاش تمشي من هنا ومن هنا من هنا. غنحاولوا ان شاء الله نديروا واحد لوبجيكتيف غادي نبسط لكم ابسط ما يكون باش كلشي يتعلم في واحد الوقت وجيز بزاف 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 ان شاء الله. كان معكم عماد الزنيتي. ما تنساوش تخليو لي كي جاكم لا فيديو تبروبوزيو عليا دوطخ سوجي، وما تنساوش تسيبورتيو لا شين وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم مع لا فامي ديالكم لا فيديو ولي زوطخ فيديو اللي كاينين في لا شين. نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.